الو. هلا هلا حبيبي. يلا جاي عليك بس زحمة الكوبري. يا ابوي خلاص جاي عليك، انتم ما نطلع فوق السيارات ولا ايش تبغاني اسوي؟ يلا خلاص جاي، اجهز وانا اجيك. يلا سلام سلام. ايش تبغى تقدم على الرجال كذا؟ تقول له فوق الكوبري وانت جالس قاعد تطفح هنا. يا عمي سيبك منه يا رجال، مرة اكبر واحد للطيب، وكمان هنا 5 دقائق دهن نوصل له. سيبك منه يا رجال، ما تعرف حركاته انت، سيبك منه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا.